شهدت العديد من المناطق في محافظة خيبر بختونخو شمال غربي باكستان فيضانات تسببت بها الأمطار الغزيرة المتواصلة منذ الثاني من الشهر الجاري، وأسفرت عن مقتل 43 شخصا وإصابة 40 آخرين على الأقل حتى الخامس من هذا الشهر، بينما لا زال 29 شخصا في عداد المفقودين. وأعلنت الهيئة الوطنية لإدارة الكوارث أن موسم الأمطار هذا العام قد بدأ، فيما تواجه باكستان ضغطا كبيرا لمواجهة الفيضانات المحتملة في المستقبل. قال المتحدث باسم الهيئة الوطنية لإدارة الكوارث في باكستان أحمد كمال إن مدينة شترال الحدودية الباكستانية مع أفغانستان واحدة من المناطق المنكوبة الأكثر تضررا بالفيضانات، مشيرا إلى أن أعمال الإنقاذ لا تزال مستمرة فيها، لكنه طول المطر دون انقطاع يزيد من الصعوبة في عمليات الإنقاذ. آخر إحصاءات عندنا تشير إلى فقدان 29 شخصا، نفترض أنهم ماتوا، لكننا سنواصل بذل أقصى جهودنا لانتشارهم. أشار كمال إلى أن مناطق شمال غربي باكستان وجنوبيها تعرضت لأمطار مستمرة في الأيام الماضية، الأمر الذي يعني حلول موسم الأمطار هذا العام. ووفقا لتنبؤ إدارة الأرصاد الجوية الباكستانية، فإن كمية الأمطار المتساقطة في موسم الأمطار ستتجاوز ما كانت عليه في السنوات الماضية، وذلك تأثرا بتغير المناخ، مما يشكل ضغطا أكبر لمواجهة الفيضانات. وبناء عليه شغلت الحكومة الباكستانية إنذارا مبكرا للفيضانات في موسم الأمطار، كما أعلنت أنها على استعداد لإجلاء المواطنين من المناطق المعرضة لأخطار أكبر. استنادا إلى التعاون بين الهيئة الوطنية لإدارة الكوارث وهيئة الاتصالات الباكستانية، نستعيد لتوجيه رسالة قصيرة من 160 كلمة على الوجه الأخص لمواطني المناطق المعرضة لخطر كبير، مما يساعد في تنفيذ عملية الإجلاء في حينها تجنبا لخسائر بشرية وممتلكات إلى حد كبير. يصادف شهر يوليو وأغسطس كل عام موسم الأمطار في باكستان، وخلال السنوات الأخيرة تعرض العديد من المناطق الباكستانية لكارثة الفيضانات عند حلول الموسم، خاصة في المناطق الواقعة على جانبي نهر السند، الأمر الذي ألحق خسائر فادحة بشرية ومادية.